السلام عليكم اخوان، اليوم حلقة جديدة وقناة حسين علي. اليوم نعلمكم على برنامج FlightRad. هذا البرنامج قد البعض يسأل عليه، دورت على اليوتيوب ما لقيت اي واحد مقدم عنه شرح، فحبيت اقدم لكم عنه شرح او تسهيل الشرح ومعرفة ما هو هذا البرنامج FlightRad. يعني هذا البرنامج خاص بحركات الطيران، تقدر تعرف تشوف المطارات بالعالم، حركة الطيران، الطائرات، تعرف الرحلة، رقم الرحلة، اليا دولة تابع هذا الطائرة. افتح البرنامج. هذا أول مرة يريد منك تحديث، ما حدث هسه حاليا لأن جاي أشرح لكم. أعطيه خروج منه. هاي العلامات الزرق هاي يعني المطارات، وهاي الطيارات جاي تتحرك بالعالم كله حركة مباشرة حاليا. احنا نشوف العراق بما أنه دولتي. هاي صدفة انضغط هنا، بس أنا أريد أشوف العراق. هاي الطيارة البربيل، نضغط عليها ما جاي تطلع، نضغط ضغطة ثانية ثالثة. نضغط ضغطة رابعة. خليها هسه، هاي جزء مغادرة والبرنامج لأن أنا فاتحه. طلعت Turkish Airlines، العفو. نرجع عليها شوية، البرنامج ضعيف لأنه ضعيف عندي، اعذرونا. خليه يستقر هسه أنا أدوس عليها. خلينا نشوف إيران. طلعت هاي عندنا، هذا ترى رقم الرحلة THI، وهاي بإيران هسه Malaysian Airlines، يعني طيران ماليزيا. هاي طيارة تابعة طيران ماليزيا، هاي الطيارة التابعة. شوي يبطي قام. نشوف هاي الطيارة المتوجهة للعراق، هاي بإيران. هاي Turkish Airlines، يعني طيران تركيا. هاي بربيل. شو هاي طيران متوجهة للعراق عن طريق العمارة تقريبا. Georgian Airlines، يعني هاي جورجية، مو يعني جورجيا وإنما ركاب يجب، إنما هي يعني تابعة الخطوط الجوية. هاي نقطة ما لنا شغل بيها، أي 3 4 3. خلينا بهاي. هاي جورجيا. شوف بعد المملكة السعودية ما نشوفها. شوف مصر مثلا، هاي Enter Air، هاي الشركة اسمها Enter Air. انا ما اعرف شركة طيران، بس هي جاي يطلع لك رقم الرحلة ENT 7207. بعد نجي لأوروبا وشوفوا حركة الطيران بها هنا بأثينا، بما أنها مدينة سياحية. شوفوا حركة الطيران بها أوروبا بصورة عامة، بسبب يعني تكون ما تقول تجارية حركة السيارة. ناخذكم مطار هيثرو لندن، واللي هو هذا مطار هيثرو، عفو هذا. شوف الطيارات اللي بيه، نحاول نقربه. نعم عفو ما جاي يطلع لنا. ايه هو هذا، بس احنا ما جاي ينزل عندنا لان حركة الطيران كثيفة عندنا. نشوف هاي الطيارة مثلا، هاي KLM ورقم الرحلة 1187 مثلا. لا على نشوف الوطن العربي أو. بالاحرى اسبانيا نشوفها. شوف هاي الطيارة المن الامارات هنا شو تسوي ما ادري. شركة، بينما شركة نقل هي معروفة عالميا. تونس، شوف ليبيا، ليبيا ما بيها لان حضروا طيران مدني فوق بسبب اضطرابات حاليا. شوف العراق، احنا بلدي انا هاي حاليا هنا. هذا موقعك يطلع، انا موقعي بالناصرية. الناصرية. هذا البرنامج راح احط لكم رابطه اسفل وصف الفيديو، برنامج مجاني تلقونه على سوق بلاي. لا تنسون اشتراك لايك بالقناة. اخوكم حسين علي من قناة حسين علي، ان شاء الله تكون فادتكم. برنامج حلو كلش. شكرا للاصغاء معنا.